تعرفوك الإحساس اللي يصير لك وقت اللي تبدأ تستنى في حاجة يحكيوا لك عليها بالدقيقة والدرج، ومن بعد كي تجربها تصير لك خيبة أمل. هيك صار لي مع الريدمي نوت 10 برو. سنة شاومي غرقت المرشي التونسي التليفونات، يعني باش تلقاها في الرينجز الكل، يعني كل ما تزيد 50-100 دينار تلقى تليفون من شاومي، من ريدمي 9A اللي ب 300 دينار للمي 11 لايت ب 1060 دينار، والموديل الواحد ساعات تلقيه بثلاثة أسوام مختلفة حسب عدد الرام ومساحة التخزين، لدرجة أنك تحير ايش تختار. فكرة جهنمية تخليك ما تشوف كان هما قدامك. كيما تشوفوا قدامكم الريدمي نوت 10 برو غول متاع ارقام ما نستغربهاش الجمله. يجيب نسختين 6 جيجا رام و128 جيجا ميموري ب 899 دينار، و8 جيجا 128 جيجا ب 959. سعر مغري على الاخر كي تشوف الامكانيات نتاعو على الورق. كيما كل عام نسخه البرو من ريدمي تلقى فيها احسن حاجات موجوده في الفئه المتوسطه، وعلى راس المميزات هذوما واللي ما تلقيهم كان هنا هما الكاميرا 108 ميجا بكسل وشاشة أموليد بتردد 120 هرتز. كان أنا عامل تالي نجي نقول لك راهو شاومي باش تهبط تليفون أقل من مليون فيه مواصفات كيما هكاكا ماكش باش تصدق، وأصلا تقول لي أنت تحلم. هيك علاش الحلمة هذه خلت التوقعات عالية على الآخر. يندرا التجربة كانت في مستوى الحلمة؟ إجابة سريعة لا. إذا أنت جيمر ننصحك تمشي تتفرج في الفيديو متاع ياسين اللوز هاي من هنا، حكي في التفاصيل على الجيمنج. أنا الحق تجربة الجيمنج بالنسبة لي أنا كانت كيفها كيف بقية التليفونات، مي 11 لايت، سامسونج A52، رينو 5 4G. أنا في الفيديو هذه باش نتوجه للناس اللي باش تشتري لأول مرة تليفون شاومي ما عندهمش فكرة، واللي باش يراو الأرقام وباش يراو السعر باش يدوخوا ويهبلوا وبعد يصدموا وممكن تصير لهم خيبة أمل كيفي أنا. فبيجي نعطيكم الحاجات الباهية والخيبة باش تعرف روحك. يندرا مستعد تضحي على خاطر الحاجة الباهية ولا الحاجة الخيبة تقلقك، والعيوب هذه ممكن تخليك تمشي تشتري تليفون واحد آخر. مرة أخرى الفيديو هذه الناس تبحث عن أكثر من تجربة جيمنج، تبحث على تجربة الاستخدام الكاملة. وزادة خليت لكم رابط في الديسكريبشن تنجموا تحملوا به تصوروا الفيديو اللي صورته مع التليفون هذايا باش تحكموا عليه انتم بيدكم. يلا نبدو بالمميزات ونبدو بالاوبسيونات اللي ديما موجودين في شاومي وحاجه ناجحه وتحفونا برشا. اولا اير بلاستر يخليك تنجم تستعمل التليفون هذا كتليكوموند للتلفزه نتاعك. فما زاد مايك نويز كانسليشن هنا، معناتها كي تبدا تحكي في التليفون فانه الضوضاء اللي بجنبك تتنحى للمستعمل ولا اللي باش يسمع. سيرتيفي IP53 حاجه اللي مقاومه رذاذ الماء وشويه غبره، تعتبر حاجه باهيه. والاهم سماعات ستيريو الافضل في الفئه السعريه ذي مع المي 11 لايت. الحق شاومي برجوليه شكبت عليهم بالسبعه الحيه. بالنسبة لجهة المولتي ميديا أمورك ستزيد هنا. نبدأ بالتصميم، وأول حاجة عجبتني في التصميم فإنه الحواف الفوقانية والوطنية مستوية، حاجة اللي تخلي التليفون هذا فلات يركح على طاولة بالكدا وتعطي استيتكس مزيان. الحاجة الثانية جويد إذا تاخذ بعين الاعتبار حجم البطارية 5000 ملي أمب أور بالجود هذا وبالخشن هذا شوت، حاجه ياسر طياره، لكن ما يتسميش خفيف لانه في 190 جرام يعتبر المتوسط. وبالنسبه لنا التليفون هذا يتسمى عملاق حوالي 6.7 انش. انا واحد من الناس تحب تليفونات صغار، اللي يحب على حاجه عملاقه واللي تليفونه هو الحاجه الاساسيه والرئيسيه ليه التليفون هذا ينجح. قارئ البصمه هنا سريع جدا، ممكن الاستجابه باش تكون بطيئه مشكله سوفت وير وانيميشن، اما هو سريع جدا. واختيار وضعه في زر الباور ينقص في السعر، لانه اذا باش يحطوا اوبتيكال فينجر برينت سنسور فوق الشاشه لانه ممكنه على اموليد فانه باش تكلف اكثر. وبالطبيعه ما ننساوش طبقه الحمايه جوريلا جلاس 5 في الظهر. وزاد باش نتعداو للشاشه لانه اول حاجه هي طبقه الحمايه جوريلا جلاس 5 زاد في الامام تعتبر حاجه تحفون. الحاجه الثانيه سطوع جيد جدا، هنا عندنا سطوع يوصل 1200 نيتس، يعني تنجم تشاهد الشاشه هذه في الشارع وقت اللي الدنيا ضايعه على الاخر بسهوله. سطوع يمكنك زاد من تقنيه ال HDR10، يعني كي تجي تتفرج في محتوى يدعم ال HDR10 فان المشاهده تكون ممتازه، تشوف الضوء بالكدا وتشوف الاكحل بالكدا، كونتراست لا نهائي وجوده الوان تحفون. هذه نقطه قوه شاشه اموليد بالمميزات هذه. اخر حاجه شاشه 120 هرتز، تجربه سلسه في الاستخدام مع التحفظ. بعد فسركم علاش تجربه ماهيش سلسه 100%. نتعداو للاداء، مانيش باش نحكي على الاداء تاع الجيمنج، باش نحكي على اداء التجربه الكامله وخاصه التحسينات اللي صارت في السوفت وير بالنسخه الجديده المي واي 12.5. نتعداو المميزات اداء السوفت وير، فما مميزات لانه التحديث الاخراني 12.5 حسن حاجات وهذه تعتبر باهيه فلازمنا نحكيو عليها. اول حاجه تصميم اليوزر انترفيس نتاع الفوليوم،
قبل كنت باش تتحكم في الصوت نتاع سبوتيفاي وانت تسمع على حاجه واي فاي برا، فانك لازم تدخل التطبيق. توا تنجم تنزل على الفوليوم ويفيشي لك كل شيء، تنجم تدخل وتتحكم في صوت الالارم نتاعك وحده، الصوت الاصلي نتاع الرينج والصوت نتاع الموسيقى البرانيه، كل حاجه وحدها. يعني الانترفيس تحسنت. حاجه اخرى تحسنت في الانترفيس وهي الكنترول سنتر اللي ولا اوضح واحسن، ولا بار ديفو يجيك المنيو اللي بالفايده والتصميم الجديد. حاجه اخرى هي الوظائف الخاصه سبيشال فيتشرز اللي بتلقى فيها الجيم توربو والفيديو تول بوكس، بتلقى فلوتنج ويندوز، سكند سبيس، لايت مود. ادخل بربش لانه برجوليه شاومي اكثر شركه تعبي السوفت وير نتاعها فيتشرز جدد. حاجه اخرى فانه الريزو تحسن. برجوليه تليفونات السنه فيهم مدام تاع ريزو افضل، وخاصه يكابتي وي في من مسافات ابعد. اخر حاجه هي الهابتيك فيدباكس، التجربه نتاع الفايبريشن اللي تعيشها وانت تحوس في المنيو وتنزل على اوبشنز معينين. هنا شاومي ما تلعبش في الهاردوير، الهابتكس هنا احسن برشا من الهابتكس اللي تلقاهم في تليفونات اوبو ولا سامسونج اللي غوغ. هنا الفايبريشن خفيفه واضحه والدايمنشن نتاعها تعتبر جيد. يعني تحس الفايبريشن فيها كيف نفسر لكم، الفايبريشن فيها ابعاد مش خفضه وكهو. بالنسبه للبطاريه فانه هنا عندنا شاحن 33 واط يشحن البطاريه ذي من 0 ل 58% 59% في نصف ساعه. بالنسبه لوقت الاستخدام اليومي فانه الشاشه بقت محلوله بمعدل 7 ونص. معلومه راني حطيته على اعلى الاعدادات، يعني اضاءه عاليه 120 هرتز والفايبريشن تختفي، وهذه تعتبر نقطه جيده. بالنسبه للكاميرا فانه اول ميزه عجبتني انه ال 108 ميجا بكسل تفعل في وضح النهار، وقت اللي يبدا الضوء موجود فانه الاداء يكون ممتاز من جهه الدقه والتفاصيل. حاجه اخرى فانه الصور يجيو بالوان الطبيعيه، ما فماش هكا ساتوراسيون اكثر من لازم تحسك انه التصويره ماهيش نورمال. وفما زاد التناسق ما بين الكاميرا الزاويه الواسعه جدا والزاويه الواسعه. نقطه قوه اخرى فانه وجهه استخدام تطبيق الكاميرا هنا واضح، فيه برشا اوبشنز وعندك ما تعمل اخويا للصباح. هذه ديما نقولها احسن واجهه نتاع كاميرا. زاد اخيرا شاومي ولات تعمل تليفونات فيهم الكترونيك ايم ستابيلايزيشن، مانع الاهتزاز الالكتروني، الحاجه اللي تخلي التصويره تتزوم شويه بالطبيعه باش ما ينجم يستابيليزي، لكن يعاون وانت تتصور انت فيديو وانت تتحرك. وكالعاده شاومي تحط لنا كاميرا ماكرو نجم تستعملها تصلح، ماهيش كاميرا موجوده لله في سبيل الله، هذه تصور بها فيديوهات وفيها اوتو فوكس وبرشا جو. اخر حاجه التليفون هذايا فيه معالج سناب دراجون، فتنجم تحمل عليه تطبيق جوجل كاميرا، او من هنا الفيديو توريك كيفاش. تحميل تطبيق جوجل كاميرا باش يعطيك ادفانتج اخرين، التصوير السيلفي باش يولي احسن، وزاد البورتري باش يكون العزل خير، وخاصه يحسن في التصوير في الليل، نجم تصور نجوم والجو هذا الكل. نتعداو توا للحاجات اللي قلقوني في التجربه مع التليفون هذا. اول حاجه نظام الكاميرا خشين وزيد معمول على درجتين، وفي خشن تحكي 3 ملم، حاجه بتتسمى خشينه يعني. اوكي باش تقول لي حط الجراب هذاك البلاستيك، اي حتى بالجراب وتحسها مش مريقله، لكن انا ما نحبش نستعمل جراب، تليفون ياسر مزيان برجولين نحب نشدو هكاك يعني. ديرتي مايندز. حاجه اخرى سوبر تشارج كاميرا سيستم، يعني برشا تفاصيل في التصميم، يعني برشا حاجات، نقطه حمراء الترا بريميوم والكاميرا اساسيه في شيره، يعني فما عبيد ممكن يحبوا حاجه بسيطه كيما شفتوا المي 11 لايت، تصميم ابسط برشا من جهه نظام الكاميرا. حاجه اخرى النسخه السوداء توري برشا بصمات، للاسف النسخ الاخرين ازين واحسن وما يوريوش بصمات كيما هذا. هاي سيدي نتعداو للشاشه. اول حاجه حساس الاضاءه هنا سيء جدا. ايش معناتها حساس الاضاءه؟ معناتها اكل حساس اللي كابتي يندرانتي في بلاصه ظلام ولا ضاويه باش يعرف يعدل الضوء. ساعات نبدا الداخل نحبه ينقص في الاضاءه، يطلع حسيله دخلها في حيط، قضيه حاجه قلقه. الحاجه الثانيه ما فماش بروكسيميتي سنسور، اكل حساس اللي كي تبدا في التليفون تحطك في ودنك الاكران يدفى. طبعا تعداو الحاجه اللي فزت التجربه بالحق واللي هي الدروب فريمز. حتى مع التحديث فانه سلاسه 120 هرتز ما نتمتعش بها في اي وقت. ساعات نبدا نحوس ونكبتي هكا اكل طف بلوكاج، اكل لاقه ذيك اللي تقول عليه يا ربي عليه. الحق انا ما تمتعتش بتجربه 120 هرتز في كل الاوقات. نمر للبرفورمانس، انا باش نحكي على السوفت وير. اي يا سيدي شد عندك واجهه غير مستقره برجوليه. انا كل مره يعملوا ابديت لازم يبدلوا في الجسترز ويبدلوا في الاوبشنز وفازات، لدرجه اللي يعني اخر مره شفت التحديث يعني نلقى اللي ما عادش نجم نعمل سوايب على اليسار، لازم نعمل سوايب على كل مره يبدلوا، يعني ما نجمتش نحفظ النظام هذا. نتعداو لاكثر حاجه مقلقه وهي انه تشري بعض التليفونات فانك تضطر انك تعمل شويه حاجات قبل ما تخدم يعني حلو، ومن بعد تعمل شويه فازات باش تفسخ حكايات وتبرقش. الحكايه دي موجوده في تكنو، في انفينكس، شويه في سامسونج لانه يحطونا تطبيقاتهم وتطبيقات الجوجل فرد وقت. وهنا شاومي مصلي على النبي تحط لنا العاب وتطبيقات
ما لهمش اي 200,000 لازمه، لازمك تفسخهم. وبالطبيعه لازمك تدخل للسيتنجز وتنحي شويه الفازات نتاع الادز اللي يطلعوا لك كي تجي تحمل جيم، وتنحي فاصة الانتي فايروس، اكل حاجات الزايده. حاجه اخرى الدارك مود هنا ماهوش اوبتمايز للتطبيقات الكل. ساعات فما تطبيقات كي تحلهم فانه تلقى لك حل على الابيض التليفون ساعات ماهوش فاهم روحه، ماهيش في نسبه 100%. ونحكيو على 10% من التطبيقات. سنة معظم الشركات جاوا قالوا اوكي يلا نعملوا باساج للاندرويد 11 اما نستعملوا معالجات نتاع عمليه. الكومبينيشن هذيا ما نجحتش لانه لاحظت انه فما تليفونات مش كان في شاومي الاداء غير مستقر، وظهر لي هذه هي المشكله. في الفئه العليا تم استعمال معالجات قويه برشا تغطي لك هالمشكله هذه، وزيد معالجات جديد في حين هنا يستعملوا معالجات قديمه. الشركه الوحيده اللي سلكت معاها هي اوبو، النظام تاعها ياسر مزيان برجولة ويلزم نشهدوا له. لكن هنا شاومي لازمها تخدم برشا على السوفت وير، ولا تبدل المعالج ولا تشوف حل يا خويا برجوليه. معناتها السوفت وير فسد التجربه يعني. وهنا عيوب السوفت وير انا ما نجمش نعديهم، اذا انت تنجم تعديهم فانك سلكت. بالنسبه للبطاريه ما عندناش عيوب. نمر للكاميرا، واول عيب هو التصوير في الليل. حاجه كنت متوقعها، اي كاميرا 108 ميجا بكسل فيها هالعدد الكبير من البكسلز، البكسل باش يولي صغير وبالتالي باش يمتص اقل ضوء، وبالتالي حساسيته للضوء في الذهن باش تولي خير. حاجه اخرى فانه الكاميرا اساسيه كي تصور تطبيق جوجل كاميرا والتطبيق العادي تحس انه التطبيق العادي يزرق التصوير شويه، يعمل بلو شيفت. حاجه اخرى وماهيش مهمه برشا، كي تتصور بوضع على 108 ميجا بكسل بما انه التصويره كبيره برشا وقويه برشا وضخمه جدا، فانك تبقى ثانيه ولا ثانيه وشويه تستنى لين التطبيق يكمل التصويره، وحتى كي تكليك عليها فانك تستنى شويه باش تنجم تعمل زوم. حاجه عاديه. المعالج هنا ماهوش قوي بما فيه الكفايه على تصويره 108 ميجا بكسل، يدعمها لكن ما يعطيكش الاداء المثالي. نوعا ما كانت نجموا تفهموا من الاخر انه شاومي تقويت على المعالج، حطت فيتشرز قويين على المعالج نوعا ما. سامحونا طولنا عليكم وتوا وقيت استنتاج. اكيد انكم تقولوا شبيك كنت صعيب ياسر مع التليفون هذا، خاصه اللي تشارك في برشا حاجات مع ريدمي نوت 10 العادي واللي ما كنتش صعيب معاه كيما هكا. السبب سهل برشا، النوت 10 العادي كان في مستوى التطلعات، يعني قال باش نقدم لكم حاجات ووفرهم. حتى مشاكل السوفت وير الحق ما قلقونيش، لانه التليفون يخدم على قد جهد، ما تقويش على روحه. يعني مش بالضروره التليفون يكون خايب باش ننتقدوه، التليفون هذا باهي، لكن كنا نستناو في برشا حاجات ما تمتعناش بهم 100%. اذا انت مطلوب منك تقدم 7/10، لكن جيت تقول لي راني باش نعطيك 10/10، وحتى كان بعد تعطيني 8/10 انا باش نبقى متغشش منك وباش نكون مستاء منك وتصير لي خيبه امل. علاش تقول لي باش نعطيك 10/10؟ قول لي راني باش نقدم 8/10 والسلام عليكم. ما تقعدنيش بحاجه ومن بعد ما تعطيها ليش كامله. ريدمي نوت 10 برو راهو ممتاز كقيمه مقابل السعر، يعني ما هذه ما نتناقشوش فيها. ما فما حتى تليفون في السوم هذايا باش يقدم لك الامكانيات هذه. اما للاسف السوفت وير هنا فسدنا التجربه اللي نوعا ما مسمينها بريميوم هنا او محطوطه في نظام الكاميرا، اللي الحق ما عشتهاش في كل الاوقات. اذا انت تحب تشتري شاومي وما تقلقكش تجربه الاستخدام اللي كنت نحكي عليها، اصدم صاحبي وانت فرحان وشيخ، خاطرك ماكش باش تلقى خير منه في السعر هذا. اما اذا انت انسان تقدر التجربه اليوميه وتجربه السوفت وير، ننصحك تمشي تشوف تليفونات اخرى، لانه الحق ساعات نجم السكر يطلع لك. هاكا عندك سامسونج واوبو. حق يا اخي هواوي وين مشيت برجوليه؟ انا نستناو. يلا سيدي نتقابلوا مرة جاية. باي باي.